يلا دابا غادي نشوفو الميثود الثانية باش نحددو لي بوزيسيون ريلاتيف دو دو دروات دون ليسباس. دونك قبل ما نبداو الخدمة غادي نوريها لكم بعدا تيوريكمون. شوفوا معايا دابا هاد التصويرة هادي اللي كتلاحظوا هنا. شنو كتشوف؟ عندك دو بوان بعدا. أول حاجة عندك سوا أ إكس أ إكغيك أ زد أ و بي إكس أ إكس بي إكغيك بي زد بي. دونك هادو هما دو بوان عندنا في ليسباس. وعاد عندك لي فيكتور U A B C و فيكتور V A prime B prime C prime دو فيكتور نون نول. لاحظ معايا عاوتاني شنو ثاني حاجة عندنا لي ريبريزونطاسيون بارامتريك ديال دي و ديال دلتا. هادوك شفنا كيفاش دايرين، راه تنعرفو كيفاش يتكتبو ساهلين. دابا باش ندرسو بوغ ايتوديي لا بوزيسيون ديال دي مع دلتا. دونك راه نفس الطريقة، نفس لا بروبريتي الأولى نفس لا بروبريتي الأولى، تيختلف غير شي شوية في لي ميثود. عندنا أول حاجة كنشوفو لا كونديسيون الأولى ديال سي يو اف في سون كولينيير. دونك هادي غادي نخليو لها نفس لا ميثود، مغاديش نبدلوها بويسك هاديك ساهلة. ندوزو ملي كتكون عندنا يو في كولينيير تيخصنا نشوفو لا كونديسيون الثانية. شنو هي لا كونديسيون الثانية؟ تنشوفو لو بوان ديال هاد لا دروات واش تنتمي لا دروات الاخرى. دونك هادي هي الطريقه الثانيه. دونك غادي نخدمو بلاصه ما نديرو الطريقه القديمه، غادي نديرو دابا الطريقه بالريبريزونطاسيون بارامتريك وتكون ساهله بزاف. شنو يكفي انك راه ديجا قلناها كيفاش ممكن نتحقق ان ا ابارتيان ا دلتا. يكفي انني نشد لي كوردوني ديال ا ونعوضهم بلاص اكس ايكغيك زد ديال بلاص اكس ايكغيك زد ديال ريبريزونطاسيون بارامتريك ديال دلتا ونحل دوك لي زيكواسيون ونشوف واش غادي يعطيوني لا ميم سوليوشن بالنسبه للتي. عطاوني لا ميم سوليوشن يعني راه ا بارتيان دلتا، يعني دونك راه غادي نقول بانهم سون كونفوندو. عطاني تي مختلف في لي زيكواسيون بثلاثه، دونك راه انا بارتيان با دلتا، دونك غادي نقول بانهم سون ستريكتومون باراليل. وغانا ساليت بالنسبه للبوزيسيون لي دو بوزيسيون الاولين. دابا ندوزو للحاله ديال يو اف في سون نون كولينيير. الا لقينا يو في نون كولينيير، شنو في هاد الحاله؟ بلاص ما نمشي نحسب الديتيرمينون ديال ا بي مع يو مع في، نقدر نحل واحد لو سيستيم. هاد لو سيستيم شنو هو؟ يعني الا لاحظتوا معايا مزيان، راه هداك لو سيستيم مكون من بحال تقول جمعنا دوك لي ريبريزونطاسيون بارامتريك ديال دي و دلتا جمعناهم في سيستيم واحد. خدينا النص اللي على اليمين ديال دي حطيناه على اليسار، حيدنا ديك اكس يكغيك زد تحيدات، وخدينا النص اللي على اليمين ديال دلتا وخليناه على اليمين. دونك هاد لو سيستيم هذا شنو هما لي زونكونو هنا؟ هما تي و تي بريم صافي. اما ما تبقى راه كلشي معلوم، كلشي معروف. دونك تي و تي بريم غادي تحلو، غادي تحل هاد لو سيستيم، غادي تلقى تي و تي بريم. عندك جوج حالات دابا في هاد الحاله. الا لقيتي سي ادمي اون يونيك سوليسيون، عنده هاد لو سيستيم باردون اس ماشي سي، هاد لو سيستيم اس لقيتي عنده اون يونيك سوليسيون، في هاد الحاله كنقول بان لي دو دروات سون 50. لقيتيه ناضمي اوكين سوليسيون، ما عنده حتى شي سوليسيون، دونك في هاد الحاله كتقول بان لي دو دروات سون كوبلانير. دونك هذه هي الميثود الثانيه. غادي نشوفوا دابا غادي نشوفوا نفس لي زيكزامبل اللي شفنا في الفيديو الاول باش يبان لكم الفرق ما بين لي دو ميثود، يبان لكم فين كاينه سهله وفين كاينه صعيبه وكل حاجه شنو تعطي. يلا شوفوا معايا دابا هاد ليكزامبل هذا. راه قلنا نفس ليكزامبل اللي فات، عندك دي ا يو دلتا دي بي في، وهادو هما لي كوردوني ديال ا يو بي في. دونك قلنا اول حاجه اون فا ايتوديي لا كولينياريتي ديال يو مع في. هادي قلنا ما عندهاش شي طريقه واحده اخرى، غادي نخدمو نفس الطريقه اللي درنا في الاول. دونك بلا ما نعاودوها غادي نكتبوها نيشان في. غادي نقولو نيشان يو اف في سون كولينيير. صافي. دابا غادي ندوزو للحالة
شنو هي غادي تشوفوا واش ابارتيان ا دلتا. دونك شنو كنا لقينا المره اللي فاتت؟ لقينا بان نابارتيان با ا دلتا. دونك هادشي اللي خاصنا نلقاو حتى بالطريقه الثانيه. دونك شنو غادي نديرو دابا؟ قلنا غادي نخدمو اون ريبريزونطاسيون بارامتريك ديال دي. والريبريزونطاسيون بارامتريك راه ساهله نكتبوها اون اسهل حاجه هي ديال دلتا، باردون ماشي ديال دي، ديال دلتا. دونك اكس كتساوي y اتيكال زد اتيكال. هنا قلنا كنحط لي كوردوني ديال لو بوان ديال دلتا. شنو هو البوان ديال دلتا؟ هو بي شنو هما 2 1 2. ندوزو موراها شنو غادي ندوزو؟ غادي ندوزو لي كوردوني ديال اش؟ ديال في فيكتور ديريكتور. شنو دونك هنا عندي واحد دونك بلوس تي، واحد في تي دونك ما نكتبش داك واحد. عندي هنا موان 4 دونك موان 4 تي، وعندي هنا موان 1 دونك غادي ندير موان تي، وهنا تي ابارتيان ا ان. دونك هذا هو هادي سي اون ريبريزونطاسيون بارامتريك ديال دلتا. دابا غادي نشوف واش ابارتيان ا دلتا ولا لا. دونك غادي نعوض لي كوردوني ديال هنا، وغادي نحل هاد لي زيكواسيون ونشوف واش يعطوني نفس الحل ولا لا. عندنا اون اكس شنو غادي تكون؟ شنو غتولي؟ شنو هي؟ هي 2 دونك 2 اتيكال 2 بلس تي زيد y شنو هي موان 1. غتعطيني 1 موان 4 تي، و زد هي 0 اتيكال 2 موان تي. دونك هنا تي ابارتيان ا 1. دونك هادي راه بلوس باش ميخلطهاش شي واحد مع في. دونك هاد تي هادي كاع بلا ما نكتبوها دابا نسميو هادو 1 2 و 3. دونك هذا هو لو سيستيم ديالنا. غادي نحاولو نحلو هاد لو سيستيم نسميوه باغ اكزومبل اس. يلا عندنا 1 ليكواسيون 1 اش كتعطينا؟ ليكواسيون امبليك 2 égale 2 بلس تي. غادي نحول دونك تي اتيكال غتمشي جوج مع جوج تعطينا 0. دونك هذه هي تي تساوي 0. دابا اون فيريفي في هاد لي دو زيكواسيون الاخرين غادي نشوفو واش الزيرو خدامه ولا لا. ساهل غادي نجربو. غتعوض هنا تي بزيرو غتعطيك 4 تي غتعطيك 0. دونك موان 1 كتساوي 1. نو سي با فري. دونك تي تساوي 0 ني با اون سوليسيون ديال هاد ليكواسيون الثانيه. دونك ليكواسيون الثالثه بلا ما نشوفها ما تيهمنيش، باسكو غير وحده ما خدماتش دونك صافي راه كلشي ما خدامش. دونك هذا دونك اوتوماتيكمون غادي نقول بان نابارتيون با ا دلتا. يلا نكتبو بعدا هادشي اللي قلنا هنا نسميوه اون t égale 0 ne vérifie pas l'équation numéro 2. Donc A n'appartient pas à delta. Ça fait tout simplement. ومني وصلنا ل A n'appartient pas à delta, donc غادي نقولو donc les deux droites sont strictement parallèles. دونك احنا سالينا مع ليكزومبل الاول. يلا دابا غادي ندوزو ليكزومبل الثاني. سوا دي راه نفس الشيء عاوتاني ا او دلتا بي في
ها هما لي كوردوني. قلنا بالنسبة لا كولينياريتي ديال يو في راه ديجا درناها ولقيناهم نو سون با كولينيير، دونك يو et V sont non collinéaires. دابا ندوزو الكونديسيون الثانية هي اللي كتهمنا. غادي نحسبو مع هاد المرة مغاديش نحسبو الديتيرمينون، دونك دابا غادي نشوفو لو سيستيم وغادي نحلوه. قبل ما نسميوه غادي نشوفو قبل بعدا باش غادي نحددو هاد لو سيستيم. غادي نمشيو نشوفو، غادي نكتبو قبل ما نحددو هاد لو سيستيم غادي نكتبو لاخر. غادي نكتبو لي ريبريزونطاسيون بارامتريك ديال تي وديال دلتا. دونك اون هاد ديال تي شنو عندو؟ قلنا هنا اكس Y, Z. Donc on a les coordonnées ديال A 1 1 1. زيد نضربو لي coordonnées ديال A مضروبين في T زائد T موان T بلس T. دونك بقات عندي 1 موان 0 1. دونك هي T appartient à 1. دونك غنكتبو دابا ديال دلتا A دلتا X, Y, Z. Donc B, 3, moins 1, 3. V, plus T, plus 2T, moins T. باردون دابا شوف باش ما نتخربقوش، هنا عندنا T وهنا عندنا واحد آخر غادي نسميوهم سمية أخرى، نسميوهم K. هنا K moins K. K appartient à R. Donc, ها هو هاد السيستيم غادي نصاوبو منهم بجوج، غادي نصاوبو ان سيستيم. يلا on a le on pose S. قلنا لاحظ معايا، ركز معايا في هاد السيستيم هذا شنو كتاخد؟ تاخد هادو ديال لا ريبريزونطاسيون بارامتريك تحيد هاد اكس y z. دونك على اليسار غادي دير هادو غتعاودهم 1 بلس تي ايكال 1 موان تي ايكال 1 بلس تي ايكال. صافي لاحظتي معايا على اليسار كدير هادو، على اليمين تمشي ديال لا دروات الاخرى حيد اكس y z ودير هادو اللي هنا. صافي دونك 3 بلس ك moins 1 plus 2K et 3 moins K. Donc هذا لو سيستيم عندنا هنا، هذا هو السيستيم ديالنا اللي غادي نحلو. عندنا لي دو زانكوني هما تي و K. دونك نسميو ليكواسيون الاولى 1، ليكواسيون الثانيه 2، ليكواسيون الثالثه 3. دونك 1 implique دابا l'équation الاولى غادي نحاولو نخرجو t en fonction de k. دونك 1 بلس t غتبقى لنا غير t وغادي تحول ديك 1 للجهه الاخرى، دونك غتعطينا هي 3 moins 1 plus k implique t égale 3 moins 1 هي 2 plus k. دونك هادي غنسميو هادي 4. دونك t égale 2 plus 4. دابا هاد 4 هادي on va la remplacer dans l'équation tenière. On remplace 4 dans l'équation tenière. دابا غادي تعطينا هادي كاينه هنا غتعطينا 1 موان تي هي 2 بلس ك. دونك est égal à moins 1 plus 2k. On va résoudre cette équation. Je vais 1 moins 2 moins k égale moins 1 plus 2k. نحولو هنا عندنا k moins k تعطي moins k moins 2k عطينا moins 1
تحول هذه تعطيني موان زان موان دو تولي بلوس دو. دونك امبليك موان كا موان دو كا هي موان تخوا كا، وهادي موان زان موان زان موان دو بلوس دو هي زيرو. دونك امبليك كا est égal à زيرو. دونك احنا لقينا كا. دابا غادي نعوضو نرجعو نعوضو في 4 باش نلقاو تي. On remplace dans 4, on trouve t égale 2 plus 0. Donc t est égal à, pardon, donc t est égal à 2. احنا لقينا دابا لقينا كا ولقينا زيرو. شنو باقي لنا؟ باقي لنا دابا حنا راه خدمنا لحد الان خدمنا غير بدوز ايكواسيون. باقي ليكواسيون الثالثه. ليكواسيون الثالثه غادي نخدموها غير في التحقق، يعني غادي نتاكدوا غنشوفوا كا تساوي زيرو تي ايكال دو، غنشوفوا واش يعطيونا واش اسكو فيريفي ليكواسيون 3. دونك عندنا on vérifie dans 3. On a 1 plus t c'est quoi? C'est t c'est 2. 1 plus 2. 3 plus k c'est 3 plus 0. Implique 1 plus 2 égale 3, donc 1 est 3. 3 plus 0 égale 3. وهذه راه vrai. Donc ها هي vrai. Donc vrai. Donc t est égal à 2 et k égale 0. C'est une solution du système S. Donc S admet une solution. شنو هو الاولاني؟ هو غادي نكتبو جوج دو زيرو. اوتوماتيكمون دابا ملي قلنا ادمي سوليسيون دو زيرو، دونك راه غادي نقول بانه غادي ندوز للكونكلوزيون اللي هي لي دو دروات سون 50. Donc D et delta sont 50. احنا سالينا مع البوزيسيون، ولكن نقدروا نزيدوا واحد الحاجه. شنو هي الفائده ديال هاد لا ميثود هذه؟ هي انها كتعطيني القدره انني نحدد ماشي غير متقاطعين، بل نقدر نحدد بالضبط فين متقاطعين، يعني نقدر نحدد لو بوين ديال لانترسيكسيون. كيفاش غادي ندير؟ يكفي انني نشد لا سوليسيون هادي دو زيرو، نختار واحد فيهم، ماشي بجوجهم، نختار غير واحد فيهم. الا كنت غادي نختار الجوج غادي نمشي نعوض في لا ريبريزونطاسيون بارامتريك ديال دي. شنو هي جوج؟ هنا جوج راه سوليسيون ديال تي، والتي راه ديال دي. دونك الجوج كنعوضها في دي. بغيت نخدم بالزيرو، الزيرو شنو هي؟ الزيرو هي كا، وكا راه ديال دلتا. دونك بغيت نخدم بالزيرو كنمشي نعوضو في ديال دلتا. وهذا ملي غادي نعوض في تي اولا نعوض كا، راه غادي يعطيوني اكس يكغيك زد. وهذوك اكس يكغيك زد راه هما لي كوردوني ديال لو بوين دانترسيكسيون. نسميهم مثلا سوا سي، ها هو نكتبو سي تساوي l'intersection ديال دي avec delta. نديرو on pose C، ها هما لي كوردوني ديالو هما x c y c z c. نمشيو نعوضو، قلنا نخدمو مثلا ديال دلتا، بويسك عندي الزيرو، دونك الزيرو هو اسهل حاجه في الحساب،
دونك ما نعذبش راسي، نمشي نعوض الريبريزونطاسيون بارامتريك ديال دلتا، نعوض دي كا في الزيرو. دونك شنو عندي؟ تعطيني اكس سي y سي زد سي. دونك كانت عندنا هنا 3 بلس كا هي زيرو، زيد هنا كانت عندنا موان 1 موان 2 فوا كا، دونك موان 2 فوا زيرو، لا هنا ماشي موان كانت بلس، و زد سي كانت عندنا 3 موان 3 بلس كا تاهي كانت 3 موان كا، دونك هي هاديك 3 موان زيرو. دونك هادي كتساوي 3 بلس 0 هي 3 موان 1 بلس 2 فوا 0 هي موان 1 زد هنا 3. دونك سي هي 3 موان 1 3. دونك احنا لقينا لي كوردوني ديال لو بوين دانترسيكسيون ديال دي و دلتا. وإلا لاحظتو مزيان هنا، لاحظوا معايا هاد لي كوردوني هادو واش متيشبهو لكمش لشي حاجه. هادو هما لي كوردوني ديال بي، هداك لو بوين بي اللي باش بدينا 3 موان 1 3. دونك راه سي هو لو بوين بي، وبالتالي دونك دي و دلتا تيتقاطعو في لو بوين بي. بلا ما نكتبوها خليوها هكاك صافي، وحنا سالين.